اهلا وسهلا ومرحبا. لا لا ما نصورش حتى خاطر تبع تاع ورايا برك، كيما انا وياك ما نصوروش مع بعض. اهلا وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. عامكم الاخضر. هنا جبنا لكم هذه تاع مولاها، قال لكم الصبيغه قدره، الصبيغه ما فيهاش، فيها نقرا تاع فرواضه كنتبعوهم صلاة النبي. هاي هذه اي ايه الطوال، قال لكم فيها الطوال فوق، ها امورها كاع زينة، صلاة النبي كروسه ما شاء الله. فيها المحرك تاعها d'origine تاعها ولا ما فيها موتور. ايه هذو رانا شفتهم يعاودوا لها الموتور، يديروا لها 406 لي. ايه قال لكم ايه، قال لكم CRD deux deux، هذا حديث مولاها راه يقول لكم فيه، قال لكم quatre-quatre البراد سقاير كاع فيه. افتح لي الباب من هنا ما نصوركش، افتح لي ال capot الله يفتح عليك ان شاء الله. كريسه ثانية الداخل normal امورها زينة، الله يبارك، صلاة النبي، ربي يحفظكم ان شاء الله يا الناس الطيبة. هذا راهي عندنا ايه وست بلاص ولا شحال بلاصة في هذه؟ ايه فيها خمس بلايص، هذه فيها خمس بلايص. وذاك طلع راه القبار 0 0 0 قول لي قول لي. 06 0 6 66 66 55 55 19 77. حدثني على الاخر برك، سكر. حدثني على الميكانيك واش يقول؟ قال لكم الموتور معاود. إيه. معاود زين. ال suspension. suspension. تقربيع تقربيع هنا تقربيع، قال لكم عندي تقرقيبه هنا. البيعك شنو يسموه، تبيع وتبدل ولا تبيع برك؟ قال لكم بيع فيها سوارده، اللي مهتم بالامر يعيط لمولاه. قال لكم طالب فيها 120 مليون على ربي، وهو كيقول 120 ماهوش 120، انتوما ثاني سوموه عادي ما فيها والو. قال اخويا انا كروسه نسوم، انا كروسه هما يسوموا فيا جماعة متبسه، ربي يحفظهم مرحبا بهم. كريسه زينة تاع واحد يقضي بها صوالحه. ربي يحفظكم ان شاء الله، عيطوا له عليها. قال لكم بيع فيها تبدا، قال لكم ما بدلش السبيقه، قال لكم ما فيهاش الامور كاع تينا صلاة النبي. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.